تعالوا نعمل هذا ال look في منتجات SHEGLAM. هذول المنتجات اللي طلعوا لي في الرزنامه اللي عملت عليها مسابقه. طبعا نجربهم. اول اشي ال gripping primer، يعني المفروض انه المكياج يثبت عليه. مكتوب انه فيه ترطيب، ملمسه عادي. ناحية اذا هو gripping مش حسيته كثير، بس بعطي ترطيب، بس ال foundation بقعد فوقه كثير حلو. اسا في عنا blushes اثنين، هذا بيجي فيه كريم و powder، وهذا السائل دايما بتعرفوا اني بحكي عنه وبحبه كثير، بس ولا مرة جربت هذا، عشان هيك تعال نجربه. oh my God، اللون بهبل. هذا في درجة pink sparkles، I love it. ال loose powder تاعتهم منيحة، بس بتعمل فلاش باك، انتبهوا. وعن جد بتعمل الوجه زي الفلتر. رح استعمل البودرة اسا بسطل. هذا ال highlighter شفت الكل يستعملوه هيك، I love it، oh my God. رح اعمل eye shadow سريع. ال eye shadows بيندمجوا كثير حلو. كمان هذول اللمعات، بس توقعت ال pig، لا حلو كثير. تعال نجرب. oh my God، فوق عيني، بعرفش اذا مبين على الكاميرا، زي نجوم السما. واخر اشي ال lip balm ال cute هذا، nice. هاي درجة strawberry milk، وطعمته حرفيا strawberry milk. اخر اشي طلع لنا سيروم للشعر، ريحته كثير حلوة. اوه، ريحته بتهبل. وهذا هو، love you.